قلت لي بمرأة اكثر عليك ب15 سنة، وزيد عندها ماشي طفل وماشي زوج، عندها 5 ولاد كامل، وزيد تقول لي حقه حقه به تربح الاجر. شبعت فيها عياط وسبان، وولات الحاجة اللي تلقاها قدامها تشاليه بيه، حتى عاد هارب وعاد هارب بحلالة الروح. قالت له اليوم نقتلك، اليوم ما بقاتش هضره معاك. خرج من الدار وهرب وخلاها هي تعيط. المهم عدات علينا هذيك الليلة، الله لا يشوف فيها بنادم، عدات علينا ليلة كحلة وحنا غير نخمو. الغدوة الصباح لبست ماما قشها وبكرت وراحت direct وين مال في قاري خويا الطوموبيل، وقعدت تستناتو. كي لقاتو ركبت direct في الطوموبيل وقالت له هنا راني قاعدة ما نتحركش وما نخرج.